أهلا بك عزيزنا المشاهد وحلقة جديدة من آخر إنذار. ليه بقول آخر إنذار وبمسك ساعة؟ هي دي ساعة؟ ساعة رقمية، مش رقمية، لا ساعة رملية. ليه بمسكها؟ لا دي حسيبها لتفكيرك أنت. ناس كتيرة في مظاهرات في الفترة اللي فاتت في الشرق الأوسط نادوا قالوا حياة، حرية، كرامة إنسانية، حياة، حرية، كرامة إنسانية. وفي بلاد تاني قالوا عيش. عيش، الناس اللي بيقولوا عيش يعني الناس عايزين ياكلوا عيش. يبدو في ناس كتيرة مش لاقية لقمة العيش، فقالوا عيش، حرية، كرامة إنسانية. تعالوا مع بعض نشوف كده بعض المناظر ونرجع تاني لموضوع الحلقة وآخر إنذار. أهلا بيك يا دكتور عادل. اهلا، ازيك يا اخو باسم؟ ببقى سعيد جدا لما بشوفك. صدقني وانا كمان معاك. دكتور عادل، في المظاهرات وفي الثورات في الشرق الأوسط في الفترة اللي فاتت ناس كان بينادوا بشعار بيقولوا حياة، حرية، كرامة إنسانية، أو عيش، حرية، كرامة إنسانية، أقل متطلبات الحياة. إيه رأيك في هذا الشعار؟ رأيي طبعا سياسيا ده من حقه. يعني ابسط حاجه، شوف ان انا القى لقمه العيش او الخبز اللي بيشبعني ويشبع ولادي، القى السكن، القى التعليم الكويس، اضمن مستقبل ولادي. دي كانت كلها مفقوده قبل الثورات اللي حصلت ديت، وما زالت. احنا متوقعين تتصلح الامور ويبقى اقل متطلبات الانسان العادي تبقى متوفره. يعني أنت حضرتك متفائل؟ مش متفائل ومش متشائم، ما اعرفش، لانه لسه احنا بنصلي بنقول له يا رب الثورات دي تجيب ناحيه كويسه، ما تستغلش استغلال سيء. يا رب. أنا يعني عندي كده تشاؤم. ليه؟ يعني الكتاب المقدس بيقول منقلبا منقلبا منقلبا، ويعني الأيام الأخيرة موصوفة في الكتاب إنها أيام صعبة، فمش عارف ليه أنا عندي كده تشاؤم. على اي، شوف هقول لك، احنا لو متفائلين او متشائمين خلينا نرجع للرب اللي هو بيسدد الاحتياجات، الخبز الروحي والخبز الجسدي. دي قصة تانية يعني. عايز أنت بقى تاخدنا من المشهد القاتم إلى يعني ربنا واهتمامه بينا. لان هقول لك حاجه، بس الرب بيضمن الحاجتين. أيوة. الرب بيعطي مش بس خبز شبع ابدي، بيدي شبع ارضي. طب خلينا في الحلقة دي نركز في الحياة بس، يعني هم طلبوا 3 حاجات، خلينا نركز النهاردة في الحلقة دي في حياة أو عيش. المسيح مرة قال لك كده: ليس بالخبز وحده يحيا الإنسان. احنا بنقول في مصر اسمه عيش، جاي من يعيش. الدول العربية بيقول لك خبز. الاتنين شوف ما يقدرش يعيش من غير الخبز. لكن المسيح بيقول لنا حاجة، بيقول لنا مش ده أهم أكل. ليس بالخبز وحده يحيا الإنسان بل بكل كلمة تخرج من فم الله. يعني يا رب يسوع يعني نفضل جعانين؟ قال لي لا، لما انت تقبلني هتشبع، لان انا خبز الحياة. ماشي، بس قال ليس بالخبز وحده، يعني مش قال ليس بالخبز لكن بكل كلمة تخرج من فم الله. ليس بالخبز وحده، يعني أنا برضو محتاج لقمة العيش، محتاج طيب. آكل. قال لك يعني آكل العيش وملح حتى. طب ما انا جاي لك. شوف، ما هو كمالة الكلام ايه كنت هقوله،
ان مش بس المسيح بيشبع الحياة الروحية، لكن يقول وهذه كلها تزاد لكم. بتبص تلقى في بركة. ما انا ممكن واحد يجي له ملايين بس ما فيش بركة، بتيجي ياخد يجمع أجرة والجيب منقوب، يعني في السفر حجاي كده بيقول، يعني قاعد يلم ويهلب ويجيب بالحرام وبالحلال. تبص تقول لك الفلوس راحت فين؟ معرفش. مش شبعان ومش لاقي. لكن تعالى بص واحد الرب مديله بس في بركة، بيبقى قليل بس القليل يبقى كتير. ده احنا اختبرناها كتير. فليس بالخبز وحده يحيى الإنسان، جنبيها إذا احنا طلبنا أولا ملكوت الله وبره، هذه كلها كل الاحتياجات تزاد لك، مش تعطى، تزاد لك. طيب الرب يسوع قال عن نفسه أنا هو خبز الحياة، أو قال أنا خبز الله النازل من السماء الواهب حياة للعالم. تمام. إيه بقى نوع الحياة اللي بيديها الرب يسوع؟ تمام. عايز أقول الأول إنه نفس الرب يسوع اللي هو خبز الحياة ده اتولد في بلد اسمها بيت لحم. بيت لحم يعني بيت الخبز. فكأنه شوف نفس البلد اللي اتولد فيها بتقول عن نفسها أنا هنا هبقى مصدر الخبز الشبع للعالم كله. أنا هو خبز الله نازل من السماء الواهب حياة للعالم. طب ببساطة لكن معلش، في مرة في بيت لحم حصلت مجاعة زمان. أنا قريت كده في سفر رعوس في بيت لحم وحصلت مجاعة. وماله إذا أنا بعدت عن، يعني بص أدي السفرة قدامي مليانة مأكولات شهية، أسيبها وأبعد وأروح أشتغل أكل خرنوب مع الخنازير، طب ما تحصل مجاعة. الخير اللي الرب مدهوني إذا استغلته بطريقة غلط يقول لي طب هحرمك منه عشان ترجع لي الأول. أنا مش عايز تاكل خيري وتعبد غيري. يعني لماذا حصلت مجاعة في بيت لحم؟ بنفس الفكر يا محبوب شفتها بعيني دي في بلد مثلا زي الهند. كنا بنخدم مرة هناك. الهند دي تمشي تلقى الشجر فيه فواكه ومانجا وحاجة. فبسأل الراجل الأخ هندي هناك كان معايا، قلت له الخير ده كله والبلد دي في مجاعة. قال لي لو ربنا باركهم يرجعوا الشكر لمين؟ يرجعوا الشكر لراما ولا كريشنا؟ قلت له مين ولا راما البقرة؟ يعبدوا البقرة. طيب هيقدموا السجود لمين؟ لإله آخر. النهاردة لو ربنا بارك شعب وبعدين مجدي لا أعطيه لآخر، ياخدوا مجده يدوه لشخص تاني ده كانوا بني إسرائيل حضرتك، ده كانوا شعب ربنا. وماله؟ ما هم انحرفوا عنه. بدوا يعبدوا. شوف الدول اللي لسه ما اختبرتش صليب المسيح وشخص المسيح، عارف مهما حتى الخير كتير تبص تلقى قامت حرب ولا مش عارف انقلاب، راح الخير كله. طب يعني خلاص فهمت انه زمان في سفر الرعوس حصلت مجاعة في بيت لحم اللي هو بيت الشبع بسبب ان شعب ربنا بعد عن ربنا، فده كان نوع من التأديب والقضاء. خلينا في الحتة الحلوة بقى. الرب يسوع اتولد في بيت لحم وهو خبز الحياة. تمام. وهو نفسه قال ايه؟ قال انا هو خبز الحياة، من يقبل الي فلا يجوع ومن يؤمن به فلا يعطش ابدا. احنا قبل ما نتقابل مع المخلص كنا جعانين جدا وعطشانين جدا. كنا بندور على شبع بالنجاسة والخطية والفجور، وبنروي نفسنا بالامور اللي ما ترويش. اللي من يشرب من هذا الماء يعطش ايضا زي ما هو قال. اللي دي هترويني، الشهوة دي، الخطية دي، ده بزداد عطش. لكن اول ما تقابلنا مع الرب يسوع وقلنا له يا رب احنا جوعنا كتير وعطشنا كتير بعيد عنك، انا بسلمك حياتي يا رب، انا جعان، انا عطشان الى البر. زي ما هو قال طوبى للجياع والعطش الى البر لانهم يشبعون. اتاري بصينا لقينا الحياة بقى فيها اكتفاء وبركة. عارف حتة ايه؟ كأسي ريا زي ما قال داود النبي. كأسي ريا. طيب لما الحكيم سليمان قال النفس الشبعانة تدوس العسل وللنفس الجعانة كل مر حلو، هل بيتكلم عن يعني مجرد حاجة كده أرضية ولا قصده اختبار روحي؟ نفس الفكرة اللي كنا بنقولها. بص النفس الشبعانة ايه؟ تدوس العسل. واحد مرنم صديق برضو أيمن كفروني يقول كده دايس على عسلك يا عالم أنا بإلهي شبعان. مرة المية اللي بتديها أنا عمرها ما تروي العطشان. عمرها ما تروي العطشان. لأنه
قعد يشرب من العالم، وراجل مغني ومشهور. لا عسل، قال لا ده عسل مر. لا، راح دايس على عسل العالم، جه للمسيح يعني عسل وشبع العالم يعني وارتوى. الخطية. الخطيه بلذتها باسم، لانه ما هو عسل. اه. بقى عارف، انا بقولها بلغتنا احنا، في عسل ابيض وفي عسل اسود. طب العسل الاسود حلو ده. صدقني انا بلدنا بحبه. نجا حمادي في صعيد مصر مشهورة بالعسل الاسود، يقول لك عسل نجا حمادي، العسل الاسود احسن عسل. انا شخصيا بحبه اكتر من الابيض، اه. بس بكلمك معنويا. ولا قصدك عسل اسود وفيه سم؟ ما عايز اقول ايه يعني. اه كان ساعات يقول لك ايه، يحط له السم في العسل. اه. ففعلا الشيطان بيقدم عسل، بس العسل ده جواه سم. اه. بلاش نقول عسل اسود عشان ما ما نزعلش حضرتك يعني هتدخل في الصناعه ناحية بتاعتكم. سياسية. طيب الابن الضال في القرى البعيدة كان يشتهي أن يملأ بطنه من خرنوب الخنازير ومش لاقي. لما رجع لأبوه، أبوه قال اذبحوا له العجل المسمن نأكل ونفرح. طيب ألا تعتقد أنه يعني الابن الضال، ألا تعتقد أنه في يوم من الأيام كده حن لخرنوب الخنازير؟ شوف انت الفكره اللي قلتها دلوقتي دي آه. ترجمه موضوع العسل والخبز الحياه. آه. هو بعيد عن ابوه، مش لاقي حتى اكل الخنازير. أيوه. يعني عارف، سمع بودني دي مره في الشارع، بيقول له ايه، بيقول له يا ابني انت تفهم حاجه في الحشيش؟ حشيش مش اللي بتاكلوه البهايم، آه. حشيش المخدر. أيوه. انت ولا تفهم حاجه، انت ما تعرفش تشربه. كان واحد ماشي جنبي اخ مؤمن، قال لي ايه، قال لي مجدهم في خزيهم، بيفتخر إنه يعرف يشرب بالخيبه حشيش. دي. آه. فبيدفع فلوس يجيب مخدر، النهارده مش عارف هيروين ده ايه ده. كان يشتهي ان يملا بطنه من الخرنوب الذي تاكله الخنازير. ده يقول له ده بتاع الخنازير، انت ابن غالي. طيب ومش لاقيه. بعد ما أكل من العجل المسمن، اه. يعني طالع في الشارع كده أهو، مم. لقي مثلا كوم زبالة و... و... وعلى كوم الزبالة كده يعني في شوية خرنوب خنازير، يحن لا ده، وياكل. لا مش هقول لك كده بس. اه. ده مره الجدع ده الشاب ده بعد ما رجع لابوه شبع، اه. مره الباب خبط، اه. وفتح الباب لقى واحد من اصحابه، من بتوع الخنازير بتوع زمان، ايوه. وجايب له كيس قد كده مليان خرنوب. لا مش مكتوبة دي حضرتك. انا قاري الحكاية كويس قوي وعصت فيها 20 30 مرة. ما دي في التفاسير بتاعتي انا، في السرحات بتاعتي. اه يعني ناحية ف تأملية. بعدين فتح، قال اهلا ده. وبعدين ايه اللي جايبك؟ قال له انا انت صعبت عليا، كنت محروم من الخرنوب، فانا جايب لك 3 كيلو خرنوب. فرز اول. ما يجيب له احسن حاجة. اه. فقال له شكرا، خد خرنوبك وامشي تاني. ازاي؟ قال له اصل انا شبعت. طب ليه ما يقولوا ما تيجي تاخد كمان من العجل المسمن وساعتها مش هيلزمك الخرنوب؟ لو ما كان طالما لو ناحية كان لسه تأملية. لو كان لسه يا ريت لو كان لسه مزاجه في الخنازير، اه. مش هتعجبه القعده، ما هو القعده نظيفه واخد على القذاره. فالمهم انه قال له لا شكرا، انا بعد ما اشبع بالعجل المسمن، بعد ما اشبع بالعز السماوي، احن تاني للخرنوب. اه. حتى المرنم يقول كده، يقول له ليه دورت على الخرنوب والخير كله في بيت الاب؟ فكر، ده انت ابنه المحبوب، وارجع للبيت والاحباب. عرفت من حضرتك ان الحياة المسيحية ما فيهاش حرمان، لكن فيها ان الواحد يدوس الخطية برجليه. تمام. هرجع لحضرتك تاني. ايها المشاهد الكريم، من حقك انك تاكل، من حقك انك تشرب، من حقك ان يكون عندك عيش، لكن عرفنا النهاردة انه في حياة تاني، وفي عيش تاني، وفي شبع تاني. الرب يسوع هو خبز الحياة. خليك معانا، بعد الفاصل القصير هنكمل هذا الموضوع الشيق.
أهلا بك مشاهدنا الكريم. وكنا بنقول قبل الفاصل حياة، حرية، كرامة إنسانية، وتركيزنا في هذه الحلقة عن الحياة أو العيش. أهلا بك مرة تانية يا دكتور عادل. أهلا. كنا بنقول قبل الفاصل الحياة الحقيقية، عرفتنا أنه عند الرب يسوع المسيح نوع آخر من الحياة. لكن برضو قلت لنا أن الرب يسوع بيهتم طبعا بحكاية العيش وحكاية الأكل والشرب، أقل حاجة يعني كلها تزاد لكم. من يجدني يجد الحياة، قال ربنا كده. إيه بقى من يجدني يجد الحياة؟ دي جت في سفر الأمثال أصح 8. لأن من يجدني يجد الحياة وينال رضا من عند الرب. من يخطئ عني يضر نفسه، كل مبغضية يحبون الموت. في حاجتين هنا، من يجدني يجد الحياة ويتمتع بالرضا الإلهي. طب واللي ما يخطئ عني لا، ما يبقاش محايد، يقول لك كل واحد ليه دين مثلا. لا، ومن يخطئ عني بيضر نفسه، والمسيح مش هينضر، ده له كل المجد. طب يضر نفسه دي أنا شايف فيها برضو إنذار، من يخطئ عني بس آخر إنذار برضه يضر نفسه. يضر نفسه. وبعدين ايه، يقول حاجة، كل مبغضية يحبون الموت. في حد يحب الموت؟ صدقني يا اخي، بس من اللي احنا شايفينه النهاردة، الناس اللي بعاد عن المسيح حياته كلها موت. وبتبص تلاقي اسهل حاجة عنده انه يبقى يقول لك ده عيشة تقرف، الموت احسن. او قصدك يعني موت في الخطية، يعني عايش في الخطية ميت. موت في الخطية وموت حرفي. النهاردة هقول لك نقطة، ما بيكون واحد مش تبع الرب يسوع ويموت، يبقى شاب ويفجر نفسه، معناها ايه؟ كترت قوي حكاية الانتحار دي. نعم، كترت قوي حكاية الانتحار. معناها ايه؟ انه الشيطان اقنعه بانه الموت ده حياة، او الموت افضل او الموت افضل. وبكل اسف هو بيتنقل من موت لموت، من موت حرفي لموت ابدي تعيس. وهيبقى كمان شايل كمان جرايم تاني، انه موت كذا واحد، موت ابرياء. فالشيطان له سلطان الموت، لكن في واحد اسمه رئيس الحياة مع المسيح. في حياة من يجدني. شوف حلو قوي، من يجدني يعني لازم ادور عليه. يعني ايه نوع الحياة اللي بيديها الرب يسوع لما انا الآن او لما انا اتقابل معاك المخلص؟ دي الرب يسوع قالها بالحرف في انجيل يوحنا اصحاح 10. ايوه. قال ايه؟ قال السارق لا ياتي الا ليسرق ويذبح ويهلك. بيتكلم على المعلمين الكذبة والانبياء الكذبة، بيبقوا غرضهم يعني يسرقوا القطيع، غرضهم يدمروا وابليس ابليس سارق ولص. ابليس واللي معاه. طيب اما انا حلوه، واما انا يعني ده حاجه تانية خالص، يعني فيها مفارقه او مفارقه عجيبه. واما انا فقد اتيت لتكون لهم حياه وليكون لهم افضل. اتيت يعني مش انا اللي اتيت اليك يا رب، ده انت اللي جيت لي لحد عندي، ده انت اللي جيت لي بحب، جيت لي وحياتك عايز توزعها او عايز تشاركني فيها. اتيت لتكون لهم حياه. طب حلو قوي حياه، قال لي لا، وتكون لهم افضل. افضل يعني في الاصل اليوناني حياه بفيض، حياه فضله. حياه فضله يعني عارف، يبقى حياه بس ممتلئه فائضه. طيب احنا بعد ما تنتهي حياتنا هنا نروح الحياه الابديه؟ لا ولا لا، ولا الحياه الابديه بتبدا هنا على الارض؟ ايه قلت لي لا، ازاي؟ اشرح. ما انا بقول لك لا عشان الجزء الثاني اللي انت قلته. من اول ما الواحد بيبتدي مع المسيح اخذ حياه ابديه. يعني اصل في البعض يفتكر حياه ابديه لما نسيب الارض. لا، يعني الحياه الدنيا والحياه الابديه. حلو. المعنى بتاع الرب يسوع، من يسمع كلامي ويؤمن بالذي ارسلني فله حياه ابديه، مش وعد مستقبل. عارف يعني يدخل في جو حياه، يتمتع بحياه ربنا من دلوقتي. عارف يقول لك ايه بلغه احنا عايزين نعيش، اهو يبقى عايش. فكرتني بآية بتقول قال الرب يسوع هذه هي الحياة الأبدية، مش إنهم ينتقلوا من الأرض للسماء. هذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. عارف البعض يقول لك ايه؟ يقول لك هي دي عيشة؟ ليه يا عمي؟ ما انت معاك فلوس. ويقول لك العيشة كده تقرف، في نكد على طول، في مشاكل في البيت، الواحد خايف من الموت،
الدنيا كده بقت وحشه. قصدك العيشه بعيد عن المسيح يعني. طبعا العيشه ما انا لكن مع المسيح تبتدي الحياه الابديه، تبص تلاقي الواحد دخل في حاجه اسمها بدت الحياه الابديه ولن تنتهي ابدا. اه طب لما يموت ده هيتنقل من حياه الى حياه افضل. يعني اذا الحياه الابديه هي نوع من الحياه يبدا هنا على الارض ولا ينتهي. ولا ينتهي. حياه لكن المسيح نفسه تدب داخلنا. عشان كده كلمه الموت في تعبير حلو قوي بحبه في الكنيسه الارثوذكسيه. اه يقول لك ليس هو موت لعبيدك بل انتقال. صح. يعني هو مش مات، ما تقولوش مات، قولوا انه اتنقل من المرحله الحياه الابديه الارضيه الى الحياه الابديه السماويه بس. مش يتنقل من الحياه الارضيه الى الحياه الابديه. الحياه الابديه حصل عليها وهو هنا تمام. على الارض. واحد من المبشرين الكبار اسمه مستر مودي، كان راجل مبشر كبير تحبه قوي. قوي انت الراجل ده. اصل كان مبشر عظيم وجاب الاف للمسيح. كان لما جه يموت قال لهم ما تقولوش ان مودي مات، ما تقولوش، قولوا مودي غير عنوانه بس. طيب الرب يسوع وهو هنا على الارض اقام ناس كتيره من الاموات، اداهم حياه. انما الاناجيل ذكرت لينا 3 حالات بس: ابنة يايروس 12 سنه، ابن ارمله نايين شاب، لعازر يعني انا حاسس كده من القصه انه رجل، يعني ما اعرفش في العشرينات ولا في اول الثلاثينات، ما اعرفش يعني، لكن احساسي كده. معايا ولا حضرتك معاك ايه؟ ولا تحسه مثلا راجل عجوز؟ لا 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 لا، ولا شاب أعتقد صغير؟ كان شاب. يعني شاب رجل. طيب ابنة يايروس جوه البيت، ابن أرملة نايين في الشارع، لعازر في القبر، يعني مختلفين في السن ومختلفين في المكان. هل هناك معنى روحي في كل حالة؟ طبعا ضروري. تقصد التطبيق الروحي اولا. التطبيق الحرفي ان يسوع هو الله، لانه بيستطيع ان يقيم الموتى. ينادي الميت يخرج من بين الاموات. ده عظمه لاهوت يسوع، محدش تاني يقدر يعملها ولا حد عملها بسلطان الهي. سلطان شخصي قصدك تقول؟ سلطانه الشخصي، لانه ما عادش يصلي. اصل في ناس قبل الرب يسوع اقاموا ناس من الاموات وفي ناس بعده. كويس، بس في حاجه، قعدوا يصلوا يا رب اذكر عبدك ايليا مثلا، اذكر عبدك اليشع. مش كده قصدك على دول؟ ايوه، وبطرس لكن ما فيش اقام واحد. طبيسه من الاموات بعد كده. والبعض يفتكر انه اقام الموتى باذن الله وما استاذنش. وامر، بص، ايها الشاب لك اقول قم. يا صبيه لك اقول قومي. يبقى هنا سلطان شخصي، لان ده سلطان له. دي مش عايزه كلام. طيب لكن ايه المعنى الروحي؟ دي صغيره وجوه البيت، ده شاب وبره البيت، وده في القبر قد انتن. حلو. بشوف الاول في الثلاثه فيهم حاجه، بس انهم الثلاثه ميتين، سواء البت اللي لسه ميته حالا او العازر او غيره. في فرق بين ده بقاله مش عارف 4 ايام دي لسه، لكن كلهم يشتركوا في شيء اسمه الموت. يعني نقدر نقول ابن كايروس لها دقائق، ابن أرملة نايين له ساعات، لعازر له أيام. شكرا. عارف دي معناها ايه؟ معناها انه بعيد عن المسيح في واحد كده تلاقيه ايه، مهذب جدا ومؤدب، لكن تلقاه من ناحيه علاقته مع الله مفيش، ميت بس يعني ملوش ريحه. ابن تيروس. ابن تيروس يمكن حاطين لها كمان برفان جميل كده. يا ريحتها رائعه جدا جدا بس ميته. بتحصل، تقصد برفانات يعني الاخلاقيات، الذوق. تلقى ذوقهم جنتل بس ميت. فهمت، يعني في واحد زي او واحده، بنت او اي حد او ولد او شاب او شابه، يعني شكلهم حلو لكن ما خدوش حياه حقيقيه. تمام. من الرب يسوع. تمام. وكان في مشكله كمان مع البنت دي. لاحظ ابوها رجل دين. وفي بيت متدين بس ميته. النهارده احنا ياما بنكتشف حاجات جوه بيوت الخدام، ان الولاد ميتين. لازم الخادم قبل ما يكلم غيره ويكلم ولاد الاخرين يكلم ولاده الاول. طب دي ابن تيروس. التاني ايوه، الشاب كان ميت بقاله يمكن قول 12 ساعه من امبارح بالليل، ولازم يدفنوه قبل الغروب. فاشاره الى الشاب ميت ومحمول على فكره. ملهوش اراده. ومكانه فين؟ مكانه مع الاموات. واخدينه يدفنوه. طيب الشاب هنا ممكن يكون، بقى ترجمها انا بقى، ممكن يكون شخص مستعبد للمخدرات، للقمار الى اخره، شايلين.
يعني غصب هو عنه او ملوش اراده، يعني يروحوا يدفنوه في القبر ده، يدفنوه في هم اللي شايلينه، يعني زملاته هم اللي بياخدوا له، او حبايبه هم اللي بياخدوا له القرار. عشان مش كده كده حضرتك تقول؟ مظبوط. عشان كده من ضمن الحاجات اللي بننصح بيها اول ما الواحد يجي للمسيح يبعد عن اصدقاء العلاقات السوء. الاصدقاء السوء. ليه؟ لانهم ممكن يشيلوه تاني، يقرفوه تاني، يتعبوه. طيب الثالث لعازر. التالت ده مهم جدا لانه ريحته طالعه في فضايح. ما تقول له يا سيد، ده اخته بقى، يا سيد قد انتن، وعايزين نداري على المصيبه الفضيحه دي. كأن واحد مثلا يعني ما منهوش رجا، ما منهوش رجا، وزي ما تقول ابتدت كل الناس يتكلموا عليه. فهمت. وبعدين ريحته فاحت في البلد، ريحته فاحت واخواته عايزين يداروا عليه باي طريقه. طب ما كل مدى الريحه هتفوح. ايه الحل بتاع الثلاثه؟ ما فيش غير في حل واحد بس: فيه كانت الحياه. الحياه يعني جواه. طب دي جواه، دي حياه ذاتيه، قال لي، ويوزع منها ما تنقصش. يعني انا حاسس كلام حضرتك ده يشجع واحد يائس من حالته، بيقول لو كل الناس اخذوا حياه انا مش ممكن، لاني انا قد انتنت وريحتي فاحت، وكل الناس يعرفوا الماضي بتاعي والنجاسه والشر بتاعي، فلو كل الناس اخذوا حياه انا مش ممكن. كلام حضرتك مشجع جدا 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 لواحد ابليس قال له انت ما منكش فايده. بص بس، في ناس كتير في ديانات كتير تقول للميت شد حيلك وجدعا وحاول تبقى كويس وتقوم. مستحيل. لكن دي المسيحية بتقول تعالى للمسيح تاخد حياة، وبعدين تمشي على رجليك وتتحرك وتبقى حي بقوة حياة، بقوة حياة جديدة. لكن برضو كلمة أخيرة، برضو أنا عايز أعيش. يعني خلاص أخدت حياة أبدية، لكن ماذا عن العيش؟ العيش حاضر. بعد ما أقوم في كلمة قصيرة قوي، يعني ماذا عن العيش والخبز الحرفي؟ قوموا ابنة يايروس. الرب قال أعطوها لتأكل. قبل ما تموت بحوالي يمكن يومين 3 ما بتاكلش، نفسها مسدودة مريضة. لما قامت أعطوها لتأكل. فاللي بيهتم بالحياة الأبدية بيهتم بالحياة الأرضية. اللي بيدينا الخبز السماوي بيدينا الخبز الأرضي. أمين. أيها المشاهد الكريم، أتاري في نوع تاني من الحياة. الناس كان بيقولوا حياة، الناس بتدور على العيش، لكن في عيش تاني، في خبز تاني، خبز الحياة. قال الرب يسوع من يقبل إلي فلا يجوع، ومن يؤمن بي فلا يعطش. في نوع تاني من الحياة اسمه الحياة الأبدية. هكذا أحب الله العالم، ما انت حافظها الآية الحلوة دي، حتى بذل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به، بل تكون له الحياة الأبدية. أنا بترجاك تدور الأول على الحياة الأبدية، تدور إزاي تاخد حياة من المسيح. تقول له أنا ميت زي لعازر، أو أنا ميت محمول زي ابن أرملة نايين، أو حتى أنا ميت متدين أو ميتة متدينة. بكلم البنات بصفة خاصة زي ابنة يايروس. يا رب، يا رب الحياة يلي مت من أجل على الصليب، اديني الحياة الأبدية. وأحب أطمنك، صدقني أحب أطمنك من الكتاب ومن اختبارنا الشخصي، عمره ما في واحد مؤمن يحتاج للعيش. ربنا اللي اهتم بالحياة الأبدية لابد أيضا هيهتم بأمورك الزمنية. تعال عشان تشبع بالمسيح وتاخد حياة، وثق إنه مسؤول عنك في مرحلة الحياة الزمنية. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، ربنا معاك.